السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا معلم، علمنا اللغة العربية. كيف نتحدث باللغة العربية؟ طلابي الأعزاء، إذا أردتم أن تتقنوا اللغة العربية فعليكم أن تفعلوا ثلاثة أشياء. الأول، التواصل بشكل جيد. الثاني، دراسة الكتب العربية. الثالث، الاشتراك في قناة أسامة سرسري على اليوتيوب. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.